للاسف المسؤولية كبرت برشا برشا على المدرب معين الشعباني بعد الاداء السيء للفريق الترجي الرياضي التونسي للاسف في الفترة الاخيره، الشيء اللي يخلي جمهور الترجي الرياضي التونسي يطالب بإقالة المدرب معين الشعباني، واستجاب المدرب لضغط الجمهور فاستقال. وهذا رأيي في الموضوع. والله العظيم تضحكوني كي تبداو تحكيو على الترجي واخبار الترجي. يا اخي، اول مرة تصير في تونس انه مدرب يستقيل من المهام نتاعو، حس روحه انه ما ينجمش يضيف ينفع الفريق. نحكي معاكم بالاخر كما تحكي الناس، الجمهور يحكي في القهاوي. يا اخي، حب يخرج، استقال، ما فيها شيء الحكايه. اعداء الترجي الرياضي التونسي حياتهم كاملة يتمنوا انه فريق الترجي الرياضي التونسي تكون فيه ازمة اداريه، على خاطر قوة الترجي الرياضي التونسي في الادارة بتاعه. فاللي يستخايب انه معين الشعباني استقال على خاطر فما ازمة ادارية في الترجي الرياضي التونسي فيستنى شويه. الترجي ديما اموره على العال والحمد لله، واستقاله معين الشعباني هي استجابة لطلب الجمهور. الترجي دوله.